صباح الخير عليك. ولاباس؟ عنده خروف اليوم؟ خروف برك. خروف برك، عنده خروف تبارك الله. وين عاد؟ 7 و200 الشركة بنت. 7,200,000 الخروف هذا تبارك الله، 7 و200. خلي الشركة بنت. تبارك الله. السلام عليكم. واش بنت؟ واش حوالك؟ لاباس؟ وين عاد هذا؟ عطاو 10 و500. عطاو له 10,500,000 تبارك الله، عطاو له 10,500,000، خير ربي، 10,500,000. صباح الخير يا صاحبي، واش حوالك هذا؟ لاباس؟ ربي يبارك فيك. واش عندك اليوم؟ عندي زوج نعاج بالخرفان وعندي زوج بركوسات. هذوما زوج بركوسات الساعة تبارك الله. واش عطوا فيهم البركوسات؟ 67. 67 فيهم البركوسات، عطاو له 67 تبارك الله. وزوز نعجات؟ زوج نعجات عطاو 16 ونص في زوج. 16 ونص في زوز، 8 و250 الوحدة. عندهم ذكور ولا اناثي؟ واحدة عندها ذكر وواحدة عندها أنثى. واحدة عندها ذكر تبارك الله، وواحدة عندها انثى. وهما سنة لا، ايوه، واحدة سنة لا، واحدة هكا. تبارك الله تبارك الله. راهم في 65 غير 25 خروف تربية، 6,500,000 غير 25,000 تبارك الله. واحدة متاومة واحدة فرد. واحدة تامة واحدة فرد. تبارك الله، واحدة متاومة واحدة فرد، ذكر وزوز انثوات تبارك الله. كاش ما ساوموهم؟ الله يهنيك. 17 و700. 17 و700، 17,700,000 فيهم كلها، 17 و700 ألف. الأسوام غالية ولا مليحة. البيع كاين ولا لا؟ كاين البيع، نعمه الحمد لله. الحمد لله اخويا، ربي يهنيك ان شاء الله. بركوسات كلها تبارك الله. كاش ما عطوا فيهم؟ الله يهنيك. 9 غير 100. 9 ملايين غير 100 ألف، ملاح، 9 ملايين غير 100، باهية تبارك الله. هذه خالية. اسمع، وش الفرد تاعها هذه؟ هذه مازال جد. مازال جدعة تبارك الله. كاش ما عطوا فيها؟ 11 و700. 11 و700 تبارك الله. معاها مع بعضهم، ايوه هاي مازال جدعة مع بعضهم، 11 مليون و700 ألف. ما سموش، عطوه 3 ملايين. تبارك الله. صباح الخير سي غريب، وش حوالك؟ لاباس؟ وش جبت لنا اليوم؟ هذوما برك تبارك، كاش ما عطوا فيهم؟ هذا عطونا 47 هذا. هذا 47. وهذه تحلب عطوني فيها 29 100. وهذه 29 تحلب قال لكم. هذوما 32 واحد 22. 32 واحد. واحد 22. واحد في واحد 22 100 تبارك ربي الله. يجيب السوق وتاكل. ربي يجيب السوق قال لكم، قال فيك. فيها 52 عندها جديد ذكر. 52 عندها جديد ذكر، هاي ليكم قال لكم أربعية عندها جديد ذكر، راهي في 52 تبارك الله. وش يسوق بالمقدم اليوم؟ والله نعمه. نعمة اليوم. نعمه نعمه، السوق مليح. الحمد لله. وش جلبت اليوم؟ وش جلبت لنا؟ والله هاك شوف الجيل بينا، الخير هذا كله كاين. الخير هذا كله كاين تبارك الله. كاش ما عطاو فيه؟ تولي 27. 27 الحلال تبارك الله، زوج 700 الحلال طربوش. تبارك الله تبارك الله. كاين هذا سداس، كاش ما عطاو فيه؟ عطاو له 9 ملايين تبارك الله، راهو عطاو له 9 ملايين قال لكم سداس تبارك الله تبارك الله. كاينه جد عادية وعندها بنتها تبارك الله. 34 تبارك الله، قال لكم في 34، ربي يبارك، وقال لكم ربي يجيب السوق اخونا، ربي يجيب السوق تبارك الله. ذكر وانثى عطوا 33، عطوا 33 ذكر وانثى، ربي يبارك. 10 هذيك وهذه 10 هذيك. هذيك 10 وهذه 10، وهذيك عندها توام، واحدة 10 واحدة عندها توام تبارك الله، هاي ليكم، وهذه ثاني 10، راهي في جملة 17 مليون، جملة قال لكم 17 مليون تبارك الله. ثم عندها 63. معزة تبارك الله عندها 3 جديان، هاي ليكم، الجديان تاعها كبار، هاو ليكم تبارك الله، خير ربي قال لكم، خير ربي. هذا البيعة ب6 اللي راح وسيس. ربي هني قال لكم البيعة ب6، هذاك وحده عندها 3 جديان. راهي في 18، 18 ونص. في 18 مليون و500 الف، معزة عندها ثلاثة جديان، تبارك الله. هيا شيخ، سادسة دي، تبارك الله، سادسة عندها توام، تبارك. وين عادت هذيا؟ 47، تبارك الله، سادسة عندها توام، قلت لكم راهي في 47، تبارك الله. معزة عندها جديد كر، تبارك الله، والفر تاعو شنو؟ جامله. جامله، هذه جامله، تبارك الله، عندها ولدها ذكر من هنا. كاش معطوا فيها؟ 67، 6 ملايين و700، عندها ولدها ذكر، هاوليكم. ماشي ما يديه. تبارك الله. رجله رجل. حوالك اخويا، لاباس؟ سوق القره اليوم، ها؟ سوق القره، امين ان شاء الله، امين. ان شاء الله. وش يعطوا فيهم هذوما؟ هذوما جمال عطوا 11 و100. جمال عطوه 11 و100، طبعا. 56. هذاك فردوه، هذا الابيض هذا والاحمر، فردوه ب 56، تبارك الله، فردوه ب 56، وفي الجملة 11 و100. 11 و100، تبارك الله، في الجملة قال لكم 11 و100. هذا سبعة، تبارك الله، وش الفرد تاعو؟ صغير، قال لكم راهو في 7 ملايين، تبارك الله. خمسة. جدعة عندها ذكر ولا انت؟ عندها ذكر، هاي لكم جدعة عندها ذكر، تبارك الله، راهي في 5 ملايين، 5 ملايين، يعطوا فيهم 35، ذكور كل. الكور كله. ذكور كلها، تبارك الله، راهم في 35، 3 ملايين و500، تبارك الله، ذكور كل هذوما. 8.5، عطوا له 8.5، والفر تاعو؟ ستيس. ستاس، عليكم ستاس، تبارك الله، راهو في 8.5، تبارك الله. لاباس. لاباس الحمد لله. بجديان تاعهم، تبارك الله، معزات بجديان، كاش معطوا فيهم؟ 62. 62 100، وش الفرد تاعهم؟ رباعية سادسة، فيه فرد واحدة كبير. رباعية وسادسة، استنى تشوفوا، رباعية وسادسة، فيهم غير وحدة كبيرة، تبارك الله، وربعة توام، ربي يبارك، ربعة توام وخمسة فرادة، تبارك الله. هاكم. 06 97. 06 97 37. 55 37. 35. 55 37. 55 37. حتى السرح معاه. حتى السرح معاهم. جو تاع قرة اليوم. جو قرة. قرة قرة، سوق القرة راه ما تديش عليه ياسر. وجلبت لنا اليوم؟ جوج معزات. زوز معزات، تبارك الله. هذه زوز، هذه يعطوا له 2 ملايين، وش الفر تاعها؟ ستة، تبارك الله، والوالدة؟ ثنية، وعندها ذكر ولا انثى؟ عندها انثى، تبارك الله، عندها انثى، اعطوا له 4 ملايين. زوز معزات عندهم جدي جدي، انثوات جديان ولا ذكور؟ انثوات، تبارك الله، كاش ما عطوا فيهم؟ 270 بيناتهم، تبارك الله، 270 بيناتهم، 3600، 3600 بيناتهم. وش الفرد تاع هذه؟ صغيرة ها. صغيرة. أعطونا 34. ربي يبارك. صغيرة هذه، عندها أنثى ولا ذكر؟ عندها أنثى، هربت الأنثى. عطوا 37، 34، تبارك الله. بنتها عيونها من هي 34. السلام عليكم، صباح الخير. واش الجو تاع اليوم الساعة؟ خيرات ربي، خيرات ربي. السلام ورحمة الله، شو حوالكم؟ لاباس؟ ربي يهنيك. وش جلبتوا لنا اليوم؟ تبارك الله، جاو حواسه، قال لك. كاش ما عطوا فيها هذه؟ 6 ملايين الحلال، تبارك الله، عطاو له 6 ملايين الحلال. واش الفر تاعها؟ قال لكم راهي سدسة، راهي في 6 ملايين. جاملة. جاملة.